السفينة الأشهر في العالم واللي قصتها اتحولت من مأساة واقعية لحكاية بتتكرر في الأفلام والكتب. السفينة البريطانية الأسطورية تايتانيك، واللي كانت أول رحلة ليها هي نفسها آخر رحلة. مشوارها بدأ بأمل وفخر، وانتهى بكارثة خلدها التاريخ. رحلة قصيرة مدتها أيام قليلة، لكنها حفرت في الذاكرة البشرية للأبد. عدد قليل جدا هو اللي قدر ينجو من الغرق، والباقي راح ضحية واحدة من أبشع الكوارث اللي شافها العالم. الصدمة كانت عالمية وناس كتير اتأثرت بيها، سواء كانوا قريبين من مكان الحادث أو حتى على بعد آلاف الكيلومترات. ومع مرور أكتر من 100 سنة على المأساة، لسه الحكاية شاغلة عقول الناس، ولسه السؤال بيتكرر: ليه لحد دلوقتي تايتانيك لسه في قاع المحيط، في زمن بنقدر فيه نوصل للمريخ ونعمل عمليات جراحية بالروبوت؟ ليه ما قدرناش نستخرج السفينة من البحر، خصوصا سفينة بالحجم والتاريخ ده، علشان نعرف كل الحقيقة ونتعلم من اللي حصل؟ لكن قبل ما نبدأ، ادعمنا اللايك واشترك في القناة وفعل الجرس علشان توصلك فيديوهاتنا أول بأول. تايتانيك، المعجزة البحرية والرمز الأعظم للفخامة والتقدم وقتها، اتبنت على ايد شركة وايت ستار لاين البريطانية علشان تنافس أكبر وأضخم سفن العالم وقتها. كانت مزودة بأحدث تقنيات السلامة، واتقال عليها إنها السفينة التي لا تغرق. كانت فخمة لدرجة إن ركاب الدرجة الأولى عاشوا حياة القصور. في 10 إبريل 1912 بدأت رحلتها الأولى من ميناء ساوثهامبتون متجهة لنيويورك. الرحلة كان فيها أمل وفخر، وكان على متنها نخبة من أغنى أغنياء العالم، وأيضا عدد كبير من المهاجرين اللي بيدوروا على فرصة جديدة. 4 أيام من السكون النسبي في المحيط الأطلسي. المسافرين كانوا بيستمتعوا بوسائل الراحة الفخمة والطعام الفاخر وحياة لا تشبه البحر. لكن في ليلة 14 إبريل تغير كل شيء. برج المراقبة لمح جسم غريب، وكان جبل جليدي ضخم. الكابتن أمر بالمناورة، لكن السفينة ما قدرتش تتفادى الصدمة. الهيكل السفلي اتشق والمياه بدأت تدخل بسرعة. تايتانيك ما كانتش مستعدة للموقف. رغم كل الكلام عن أمانها، عدد قوارب النجاة ما كانش كافي، وده زاد الأمور سوءا. حالة من الفزع عمت المكان، والأغلب فقد الأمل في النجاة. في الساعات الأولى من يوم 15 إبريل، تايتانيك اختفى تحت سطح المحيط، والظلام ساد المكان. قصة الغرق ما كانتش مجرد خبر عادي. الصحف صرخت بالعناوين: السفينة التي لا تغرق غرقت. العالم كله وقف مصدوم. الناجين حكوا عن لحظات الرعب وعن أبطال حاولوا إنقاذ الآخرين، وعن وداع أخير بين أحبة وأصدقاء. كل شهادة كانت أقرب بصفحة من مأساة إنسانية. الناس طلبوا تحقيقات، والمسؤولين اتحاسبوا، وصار غرق تايتانيك نقطة تحول في قوانين سلامة السفن. ورغم مرور السنين الذكرى ما اختفتش. ناس كتير اهتمت بفكرة استرجاع السفينة، لكن مكان الحطام كان مجهول، والطيارات المحيطية كانت بتعقد أي محاولة للبحث. بعض الناس اقترحوا حلول علمية، والبعض الآخر قدم أفكار خيالية، لكن ما كانش فيه إجماع ولا كانت الوسائل كافية. الحروب العالمية عطلت أي مشروع بحث عن السفينة، لحد ما جه عام 1985 اللي غير كل حاجة. بعثة مشتركة بقيادة روبرت بالارت قدرت أخيرا توصل لحطام السفينة. الرحلة استغرقت سنوات من التحضير، لكن النتيجة كانت تستحق. الحطام كان على عمق 3800 متر، ومقسم على مساحة هائلة. أجزاء من السفينة كانت محفوظة، وأجزاء تانية انهارت تماما. المستكشفين اكتشفوا إن تايتانيك اتقسمت قبل ما توصل لقاع المحيط، وده وضح ليه الحطام منتشر بالشكل الواسع ده. الغريب إن في بكتيريا نادرة بتاكل الحديد، وبدأت تنهش في هيكل السفينة، وده معناه إن عمر الحطام محدود. العلماء قرروا يسيبوا الحطام مكانه تحت حماية اليونسكو، علشان يحافظوا عليه قدر الإمكان ويمنعوا أي تخريب. ورغم إن السفينة ما طلعتش، إلا إن بعض القطع تم انتشالها. أدوات ومتعلقات شخصية وأطباق وساعات كلها اتعرضت في متاحف حول العالم. معارض متنقلة نقلت حكاية تايتانيك لناس ما كانتش تعرف عنها كتير، وبعض القطع جذبت ملايين الزوار. شركات سياحية بدأت تقدم رحلات افتراضية باستخدام الواقع الافتراضي، وزوار بيعيشوا التجربة وكأنهم على السفينة. مشاريع تصوير ثلاثي الأبعاد وثقت تفاصيل السفينة، وده بيساعد الباحثين على دراسة الحالة من غير ما يلمسوا الحطام. حتى في التعليم، بقى في كورسات بتحكي قصة تايتانيك من منظور علمي وتاريخ وإنساني. الاهتمام العالمي موقفش،
وده بيأكد إن القصة لسه حية. وفي سنة 2012 العالم كله احتفل بمرور 100 سنة على الكارثة، واتعملت فعاليات ضخمة في أكتر من دولة، واللي كان غايب في الرحلة الأولى حضر ذكراها بعد قرن. وبالرغم من إن الحيطان في حالة تدهور مستمر، إلا إن التكنولوجيا بتحاول توثق كل حاجة قبل فوات الأوان. في خطط حالية بترسم نموذج رقمي كامل للسفينة بحجمها الحقيقي علشان الأجيال القادمة تقدر تتخيل حجمها. وفي نفس الوقت قوانين جديدة اتطبقت لمنع أي محاولة للاقتراب من موقع الحطام إلا بتصريح خاص. بعض الغواصين اتمنعوا من التصوير أو الاقتراب، وده حفاظا على ما تبقى من السفينة. العالم قرر يخلي السفينة في مكانها كأنها نصب تذكاري تحت سطح المحيط. في دراسات بتحلل تأثير المأساة على تطور التكنولوجيا البحرية، وسيناريوهات متعددة بتحاكي كيف كان ممكن نتفادى الكارثة لو حصلت النهاردة. الجامعات بدأت تدرس الحادثة كحالة معقدة تجمع بين علم النفس الجماعي والهندسة والإدارة، بل إن في مجتمعات رقمية على الإنترنت فيها آلاف الأشخاص بيشاركوا تحليلات ورسومات ونظريات. في حتى ألعاب فيديو مستوحاة من السفينة واللاعبين بيحاولوا النجاة أو إعادة تمثيل الأحداث. كل ده بيأكد إن الحكاية لسه مستمرة، وإن الجيل الجديد لسه بيبحث عن أجوبة. في مبادرات تعليمية بتستخدم قصة تايتانيك لتعليم القيادة تحت الضغط واتخاذ القرار في الأزمات. وتطور تقنيات الواقع الافتراضي سمح بإعادة بناء لحظات الغرق بشكل تفاعلي بيعيشوا الناس كأنهم هناك. ومع الوقت ظهرت مبادرات للحفاظ على المواقع التاريخية تحت الماء، وتايتانيك بقت نموذج يحتذى به. في فرق بحثية بترصد التغيرات اللي بتحصل للحيطان سنة بعد سنة باستخدام روبوتات بحرية متقدمة، وفي كل مرة بيتم فيها استكشاف جديد بنتعرف على تفاصيل أكتر عن حياة الركاب وتصميم السفينة. ولسه الحلم قائم إن في يوم من الأيام نقدر نستخرج السفينة. شاركونا رأيكم في التعليقات، إيه أكتر حاجة أثرت فيكم من قصة تايتانيك؟ ولو عندكم موضوعات غريبة أو آثارات تاريخية عايزيننا نحكيها اكتبوها في التعليقات. وما تنسوش تدعمونا بلايك وشير للفيديو، ونشوفكم على خير في فيديو جديد.